Chers étudiants, chères étudiantes, bonjour. Donc, dans la vidéo, Inch'Allah, je vais vous expliquer le cours du comptabilité analytique. Donc, بعد ما حطيت لكم la vidéo اللي هدرت فيها على كاع les modules اللي غادي تقراو et je vous ai donné يعني كاع les informations nécessaires والحمد لله تلقات الإعجاب ديال مجموعة من الطلبة. J'ai reçu beaucoup de messages بزاف ديال les étudiants اللي تيقراو في S3 قالوا لي خاصك تشرحي لينا la comptabilité analytique, بغينا les cours. Donc بقاو تقولوا لي في les commentaires شنو هما les cours اللي باش بيتو نبداو. d'ailleurs حطيت لكم واحد لا فيديو على الدغوا اللي غادي تقراوها في S3 باسكو هاد لا شين يوتيوب سي اون شين ديفيرونت فيها S1 فيها S2 فيها S3 فيها اوسي S4 ان شاء الله غيكونوا فيها دي موديل اوسي على S5. دونك هادشي غير اونتر بارونتيز الا بيتو نبداو دي كور ولا نسبقوا دي كور على دي كور اخرين ما عليكم غير تخليو ليا في لي كومونتير شنو بغيتو نشرح لكم. تري بيان باش ما نطولش عليكم بداو ليكسبليكاسيون على بركه الله. La comptabilité générale كتكون obligatoire كيفاش هادشي tout simplement l'état كتفرضها على les entreprises. ملي كتبغي واحد الشركه انها تبي لي زامبو حنا خاصنا نطلعوا على دوك الوثائق نعرفوا شحال ربحات لونتربريز باش نقدروا نحدوا لي زامبو. très bien la comptabilité par contre je sais pas واش واضح هادشي. لا كونتابيليتي اناليتيك كتكون فاكولتاتيف يعني ماشي اوبليجي على لي زونتربريز ولكن كتعاونهم يعني هي غير ماشي رئيسيه ولا كيفاش نقولوا ثانويه يعني فاكولتاتيف. وهاد لا كونتابيليتي اناليتيك هي اللي غادي تقراو في اس 3 ومزيان تعرفوا هاد لا ديفيرونس حيت غالبيه لي بروف اغلبيه كيبداو لكم بهاد لا ديفيرونس انتر comptabilité générale et comptabilité analytique parce que ça se fait pas انكم ديروا ان كور دو كونتابيليتي اناليتيك وانتم ما عارفينش الفرق. وهذا هو لو بوت ديال هاد لا فيديو هادي. من بعد غنشوفوا دي زيكزارسيس. تري بيان ابري نعرفوا بلي لا كونتابيليتي جينيرال كيف قريتو كتكون جلوبال. باغ كونطخ غتعرفوا بلي لا كونتابيليتي اناليتيك كتكون ديتايي يعني كنهتموا بلي ديتاي. La comptabilité générale se base على les éléments du passé. حيت فاش كنبغيو مثلا نديرو لو بيلون كنديروه في لو 31 12 مثلا 2000 وشي حاجه. تري بيان يعني في الاخر ديال العام. Très bien. يعني on se base sur les éléments les informations اللي عندنا في le passé. اما في la comptabilité analytique كنهتموا بلي informations اللي عندنا دابا وكنهتموا كذلك بلو futur. بالنسبه لي فلو في la comptabilité générale كاينين دي فلو externes يعني خارج l'entreprise. كنهتموا بكل ما هو خارج l'entreprise. par contre هنا la comptabilité analytique ce sont les flux internes و c'est pour cela درت هاد الشيما هذا باش تعرفوا l'entreprise كاينه كيكونوا les entrants كتجيب la matière première كدير la transformation في le sein de l'entreprise وكتخرج لنا دي sortants لي هما برودوي ولا سيرفيس ولا المهم لي sortants هادو كيتسموا les entrants دو لي sortants هادو كيكونوا في à l'extérieur de l'entreprise. هادو اللي بلو جون تيكونوا à l'extérieur de l'entreprise. par contre هنا كيكون l'intérieur de l'entreprise فين كنلقاو la comptabilité analytique كنديروا la comptabilité analytique يعني flux externe ها هما كيكونوا à l'extérieur de l'entreprise. flux interne كيكونوا à l'intérieur يعني داخل الشركه. très bien يعني بالنسبه لا comptabilité générale les flux كيكونوا externe وهنايا les flux interne هنايا داخل هنا كتكون la comptabilité analytique. très bien. بالنسبه لي ريغل اتويزي هما دي ريغل نورماتيف مبنيين على لي نورم يعني ما يمكنش لينا نغيروهم يعني هما امبوزي بار لا لوا وخاصنا نحترموهم. تري بيان ونحترموا لي سيت برينسيپ لا كونتابيليتي جينيرال. ديجا درت واحد لا فيديو اللي شرحت لكم فيها هذوك لي سيت برينسيپ حيت ضروري خاصكم تعرفوا دوك لي سيت برينسيپ ماشي باش تفهموا لا كونتابيليتي جينيرال ماشي غتحتاجوهم نقدروا نقولوا في لا كونتابيليتي باردون اناليتيك ولكن راه مهمين خاص تعرفوهم. يعني ما يمكنش دير ان كور دو كونتابيليتي جينيرال تقراه وانت ما عرفتش لي سيت برينسيپ. مي بون par contre هنا les règles utilisées كيكونوا rapides pertinente et approchée. La plupart يقدر يسولني اشنو زعما genre de question اللي يقدر يتحط في les examens. tout simplement يقدروا يقولوا لكم شنو هي لا ديفيرونس ما بين لا كونتابيليتي جينيرال لا كونتابيليتي اناليتيك. واش ولا يقدروا يقولوا لكم مثلا واش لا كونتابيليتي جينيرال اوبليغاتوار ولا واش لا كونتابيليتي اناليتيك اوبليغاتوار. هنا غتعرفوا يعني تشوف الاوبليغاتوار تعرف بلي كونتابيليتي جينيرال. دونك هذا هو لو رول ديال هذا لو شيما هذا يعني كتعرفوا لا ديفيرونس الفرق ما بين لا كونتابيليتي جينيرال et la comptabilité analytique.
Très bien. D'abord, ندوزو les coûts. شنو هو un coût? Un coût, c'est une somme des charges relatives à un élément défini au sein du réseau comptable. شنو هما les coûts? Le coût والتكلفة هو مجموعة من les charges. يعني كيكون عندنا الشركة كيكون عندها des produits كيكون عندها des charges. Très bien. يعني les produits هما اللي كيمكنوها بحال la vente de marchandises مثلا ملي كتبيع الشركة لا marchandise ولا كتبيع واحد البرودوي كديكاجي واحد الفلوس هادو كيتسموا لي برودوي وكاينين دي شارج يعني شنو هما الحوايج اللي كتخسر الشركه تري بيان بحال مثلا الضو الالكتريسيتي لا ماتيير بروميير هادو كامل كتخسرهم باش انها تصنع لينا واحد البرودوي هادوك هما لي شارج وهذا لو كو التكلفه هي ديك لا سوم ديال كاع لي شارج اللي ريلاتيف ان اليمون ديفيني او سان دو ريزون كونطابل يعني واحد لو كو ديال واحد لي برودوي هو المجموعه ديال لي شارج اللي شريناهم واللي استهلك لينا داك البرودوي باش اننا نصنعوه تري بيان هادشي راه مهم هادي راه سي اون ريزومي يعني كي فا vous aider ان شاء الله باش تفهموا لو كور وغتعاونكم في لي زيكزام باسكو فاش كطالع على الكور كيكون شويه صعيب وما كيكونوش لي شوز ريزومي درت لكم هاد لا ريزومي بور فاسيليتي لي شوز تري بيان دابا غنشوفوا لي شارج دو لا كونطابيليتي اناليتيك اول سؤال تقريبا كيتحط هو كالكولي لي شارج دو لا كونطابيليتي اناليتيك ولكن يعني خاصكم هاد القاعده ما يمكنش تمشي ليكزام وانت ما عارفاش دونك غير ركزوا معايا انا غنشرح كلشي اون ديتاي لي شارج دو لا كونطابيليتي اناليتيك خاصنا نعرفوا بلي هما الشارج هاد سي اش سي جوست شارج ما فيا اللي عاود يكتبها دو لا كونطابيليتي اناليتيك ديكسبلواتاسيون سي ا او من بعد ما تبقاوش تكتبوا شارج دو لا كونطابيليتي اناليتيك شي كتاخذ واحد ليسباس كتكتبوها سي ا او شارج دو لا كونطابيليتي هادي كونطابيليتي اناليتيك ديكسبلواتاسيون سي باردون سي او او اكسبلواتاسيون تري بيان لي شارج دو لا كونطابيليتي اناليتيك هما لي شارج دو لا كونطابيليتي جينيرال كنشدو هادوك لي شارج اللي عندنا في لا كونطابيليتي جينيرال تري بيان وكنقصوا منهم لي شارج نو انكوربورابل وكنزيدو ليهم لي شارج سوبليتيف وكنزيدو ولا كنقصوا لي شارج كالكولي انا متاكده ان لا بلوبار دابا هنايا داخل وانا راه هادشي سي نورمال غيجيكم في الاول بحال ان شوك ولكن راه سي تري فاسيل والله تيقوني كو سي تري فاسيل غير بشويه لي شارج دو لا كونطابيليتي اناليتيك ديكسبلواتاسيون راه كيعطيو لينا في ليكزارسيس في لي انفورماسيون كيعطيوك لي شارج دو لا كونطابيليتي جينيرال كيقول لك ها هما لي شارج نو انكوربورابل كيقول لك ها هما لي شارج سوبليتيف ها هما بارفوا كتحسبهم ولا شارج كالكولي مره كيعطيوهم لك مره ما كيعطيوهمش لك وغالبا ما كيعطيوهمش يعني انت خاصك تعرف بلي لي شارج دو لا كونطابيليتي جينيرال بعدا شنو هما يعني اولا شنو هما لي شارج دو لا كونط سي سا يعني كنشدو لي شارج دو لا كونطابيليتي جينيرال كنقصوا منهم لي شارج نون انكوربورابل وكنزيدو لهم لي شارج سوبليتيف هاد لي شارج سوبليتيف ne figurent pas dans la comptabilité générale يعني ما كاينينش في la comptabilité générale mais qui sont prises par la comptabilité analytique d'exploitation pour des raisons économiques ou de gestion يعني ما كاينينش هما في la comptabilité générale يعني حنا وليني كنهتموا بهم في لا كونطابيليتي اناليتيك يعني خاصنا نحسبوهم كاينين هنا واحد لي شوز كي فون فوز ايدي ا كومبروندر شي حوايج مهمين اللي خاصكم تعرفوهم يعني غادي تعرفوا باغ لا سويت علاش قلت لكم خاصكم تعرفوهم اون اني واحد العام اون اني يعني سنه واحده فيها 12 موا يعني 12 شهرا اون اني فيها 2 سيمستر يعني شحال السيمستر سيمستر كيكونوا فيه ان سيمستر في 6 موا بالنسبه لأون اني كيكون فيها 4 تريمستر شنو هو التريمستر هو 3 موا يعني 3 في 4 كتعطينا 12 باش غير باش تاكدوا هنايا بارفوا كتكون لا كيقولوا لك لي شارج دو لا كونطابيليتي اناليتيك وكيحسبوهم مثلا كيقولوا باغ تريمستر وانت عندك لاني يعني خاصك تحول من اون اني لتريمستر خاصك تعرف كل اني شحال فيها من تريمستر اللي هي 4 وهادشي اللي غنشوفوا في هاد ليكزارسيس هنايا نعاود ليكسبليكاسيون هادشي راه كيبان فاسيل ولكن راه اون فوا تغلط دير مثلا بلاصه 12 جوج ولا جوج دير 12 ولا 4 راه غيمشي لك كاع ليكزارسيس والديفو اللي كاين في لا كونطابيليتي اناليتيك سي كو كلشي مترابط اون فوا تخسر في واحد السؤال مشى لك لو ريست يعني هادشي ميم سي إلي فاسيل ولكن مهم وهاد لي غومارك سو سون تري امبورطونط لو تراك وهداك التوتر اللي كيكون في ليكزام كيخليكم تنساو دي شوز اللي كي سون بانال Très bien.
اون اني سنه واحده كيكون فيها 12 شهر. اون اني كيكونوا فيها جوج ديال لي سيمستر، كل سيمستر فيه 6 شهور. 6 شهور يعني 6 شهور زائد 6 شهور هي 12 شهر، يعني كل 6 شهور كنحسبوها ان سيمستر، بويس كاينين جوج 6 شهورات كنقولوا 2 سيمستر. اون اني فيها 4 تريمستر تريمستر هو 3 موا، وهما هنايا التعليلات. Très bien. D'abord, nous avons l'exercice. Les charges de la comptabilité générale d'une entreprise qui calcule ses coûts trimestre. يعني هنا نركزوا على هذه trimestre، يعني كي خاص إلا عطاونا لو طو انويال خاصنا نحولوه للتريمستر. très bien. trimestre شحال صافي؟ اون فوا تشوفوا trimestre عرفوا 4 trimestres اللي كاينين في لاني s'élève à 600,000 درهم، دون 10,000 درهم لي دوتاسيون نو انكوربورابل. يعني اش كنستافدوا هاد لي دوتاسيون انكوربورابل هما لي شارج نو انكوربورابل. تري بيان، فين هما؟ فوالا، يعني اش كنديروا ليهم هما ليش كنعرفوا بلي لي شارج دو لا كونطابيليتي جينيرال مكونين من هاد لي شارج نو انكوربورابل، ولكن هما ما كناخذوهمش بعين الاعتبار. انا قلت لكم بلي خاصنا نقصوهم موان لي شارج نو انكوربورابل. تري بيان، غير pour faciliter la chose وغير بشويه راه غادي تفهموا كلشي. Par ailleurs, il faut tenir compte de la rémunération du capital qui s'élève à 4 مليون درهم و تو انويال دو 12%. هنا عندنا لو تو انويال، وكتلاحظوا هنا بحال عندنا شويه ديال الخدمه، ماشي ديال الخدمه، هنا عندنا انويال وهنا عندنا تريمستر، يعني نحولوا اني شحال في النقطه ديال لا فيديو. دونك هنايا عندنا تو انويال وهنا عندنا تريمستر، وحنا قلنا بلي اون اني فيها 4 تريمستر. هادشي غادي يعاوننا في الكالكول ديال لا شارج دو لا كونطابيليتي اناليتيك. المهم ها هو ليكزارسيس هذا الا بغيتو ديروا دي سكرين شوت، وها هو لا كيسيون ديتيرميني لي شارج دو لا comptabilité analytique. Voilà. Très bien. Bien, donc d'abord غادي نشوفوا la solution الحل. Les charges de la comptabilité analytique كتساوي les charges de la comptabilité générale ناقص les charges non incorporables زائد les charges supplétives d'après les informations dans l'exercice. هادشي كتجبد كاع لي زانفورماسيون اللي عندك، هذوك لي زانفورماسيون اللي كانوا كتبوا انت كتحاول انك تقادهم حيت باش ما يتلفش. 0 الا مشى لك غيمشي لك ليكزارسيس. تري بيان. دابا هنايا كتشوفوا هنا كاينه سيكو تريمسيليف ا 600,000 درهم. لي شارج دو لا كونطابيليتي جينيرال هما 600,000 درهم. داكشي علاش كتبت هنا شارج كونطابيليتي جينيرال 600,000 درهم. شارج نو انكوربورابل ها هما اش قالوا لينا هنايا، يعني من اصل 600,000 درهم كاين 10,000 درهم. شنو هي دوتاسيون نو انكوربورابل؟ يعني الشارج نو انكوربورابل. كنجي لهنا كنكتب الشارج نو انكوربورابل 10,000 درهم. تري بيان. ريمونيراسيون دو كابيتال اش قالوا لينا؟ ريمونيراسيون دو كابيتال سيليف ا 4 مليون او تو انويال دو 12%. وقلنا خاصنا نشدو هاد الكابيتال كنضربوه في هاد لو طو هذا. تري بيان. وكنضربوه في 1/4. منين جبنا 4 تو سامبلومون باردون 4 حيت قلنا بلي اون اني فيها 4 تريمستر. اون اني فيها 4 تريمستر. دونك قلنا منين جبنا هاد 1 sur 4 جبناها تو سامبلومون من ان اون اني حيت عندنا تو انويال وخاصنا نقسمو على 4 حيت اون اني فيها 4 تريمستر. تري بيان. ان تريمستر فيه 3 موا، يعني 3 موا زائد 3 موا زائد 3 موا. على هذاك الشيء منين جبنا هاد 1 sur 4 قلنا. تري بيان. يعني اون اني فيها 4 تريمستر، يعني 4 ديال 3 شهور. تري بيان. غنشدو هذاك لو كابيتال هنايا. الكابيتال عندنا 4 مليون. تري بيان. غنضربوها في 12% وغنقسموها على 1 sur 4 غتعطينا 120,000 درهم. تري بيان. دابا لقينا لي شارج دو لا كونطابيليتي جينيرال، عرفنا لي شارج نو انكوربورابل، عرفنا لي شارج سوبليتيف. بالنسبه لي شارج كالكولي ما عطاوهمش لينا، يعني ايغال زيرو. تري بيان. لي شارج دو لا كونطابيليتي اناليتيك ديكسبلواتاسيون هو 600,000 درهم زائد 10,000 ناقص 120,000 درهم. Voilà, tout simplement, les charges de la comptabilité analytique d'exploitation égale les charges de la comptabilité générale, ناقص les charges incorporables plus les charges supplétives وغادي تعطيكم هي 710,000. دونك جيسبر تكون عجبتكم هاد لا فيديو. tout simplement تعرفنا فيها على beaucoup de choses, beaucoup d'informations. تعرفنا اولا
la différence ou la comparaison entre la comptabilité générale et la comptabilité analytique. عرفنا شنو هي la comptabilité générale, شنو هي la comptabilité analytique ou les genres de questions qui se posent le jour de l'examen. عرفنا باللي راه شنو هو le coût, les charges de la comptabilité analytique, وتعرفنا على كذلك على la méthode de calcul des charges de la comptabilité analytique d'exploitation. Donc نتمنى يكون عجبتكم هاد la vidéo. Si vous voulez que j'explique d'autres cours ou des autres vidéos, n'oubliez pas de liker la vidéo parce que vraiment les likes m'encouragent ou qui binouliez bien les femmes. Donc je vous souhaite bon courage.